هلا بعرف انت يمكن تقول لي انه هيدي المادة ما خصها بالترويج وبالتسويق للمجتمع الميم ولا هذا، بس نحن بنعرف انه بكل دول العالم بلشت بهيك مادة وصار ينطلب اكثر واكثر واكثر واكثر، وانا وياك بنعرف انه هيدا الشيء مطلوب منا من ال MIF، وانا وياك بنعرف انه انتم متكلين على النواب السنة والشيعة انه هن ما يقطعوا هيدا المادة وتقولوا مقاطعه النواب السنة والشيعة شو اسمه، بس مش هون المشكلة، هدول بنعرفهم. المشكلة انه في راي عام اليوم قرفان من هذا الوضع، راي عام خلينا نقول وجه كتائبه قرفان من هذا الوضع، والشباب اكيد مش رح يرضوا يتغير وجه الحزب ويتغير وجه مجتمعنا ونصير نحن مجتمع ما عنده قيم وما عنده اخلاق. فبعرف شو رح تقلي ورح لك، برجع بقول لك هيدي مقدمه لتشريعات اخرى بدها تجي بعدين، يعني رح ينطلب منكم تشريعات ثانية وثالثه ورابعه. ف وانا بتعرف شغله، انا بتعرف شو بحس فيي؟ انه وزير الثقافة الشيعي بيمثلني اليوم اكثر من نايب ماروني، لانه حكي القيم اللي انا بامن فيها واللي ربيت عليها، واللي مش بس احنا ربيت عليها، في مجتمع مثل ما هو وجيل مثل ما هو ربي عليها، وما رح نقبل ابدا انه تمس هيدي القيم، لو شو ما بدها تكلفنا، نطلع على الاعلام بنطلع، ننزل على الطريق نتظاهر رح ننزل، نحن عنا قيمنا وكنيستنا ومبادئنا، هدول خط احمر ممنوع حدا يدق فيهم.